هسه ارتاحيت. هنطفت شلون احنا ويا عباس؟ ارجع اروح له مرة الاخ، يعني انا ظل رايحة جاية بهذا الطريق. هلا اروح اغسل واروح له، ما تفيد. وين عباتي؟ استغفر الله، شلون ويا عباس؟ عباس، شنو السالفة؟ شو انطفت الجوزه مالتنا؟ هلا عيوني شهودة، طبعا هاي الجوزه مالتكم كل شيء ما بيها، وبدلت وحده ثانية، بس الخلل من عندكم بالبيت. دروحي قدامي وهسه انا اجيب الدرج واجي وراك. ايه، هذا ابو حمودي اخوه، خل اقول له ابو المولد يتحارش بيها. ابو حمودي، شو واقف هنا؟ ابو المولده مطفي المولده علينا وصامتنا صمت. اختك اختي وانت جاري وعشرة عمر، هذا بالمولد على طول يطفي.